السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيت نشارك معكم هاد القطاره ديال القهوة الكهربائية. بغيت نشاركها معكم. نصوبوا قهوة على بركة الله. هانا هذه كطحن القهوة، غنطحن قدامكم القهوة. انا عزيز عليا هادشي ديال القهوة، ولقيت promotion في هاد القطاره وخديتها. وهذيك الماكينة ديال القهوة هي رخيصة، هذيك اللي كطحن القهوة. القطاره خديتها رخيصة، وهذيك الماكينة هي خديتها رخيصة، كان فيهم promotion. القطاره خديتها من جوميا، كان فيها promotion. اما هذيك الماكينة اللي كطحن فخديتها من بيم، حتى هي كان فيها promotion. هذا مكان القطاره، راه ماركة زوينة كهربائية، خديتها ب 250 درهم. وهذيك الطحانه ديال القهوة خديتها ب 100 درهم. وهذه غندير فيها الحليب، حتى هي كنت خديتها حتى هي من بيم، كان فيهم promotion. ما عقلتش بشحال خديتها. هذيك اللي غنحط فيها الحليب، انا غنوريكم كيفاش. المهم انا غنطحن دابا القهوة. وليت الاغلبية كناخذ حبوب ونطحن راسي، اكثرية راكم عارفين دابا كاع المواد خصنا ناخذوهم هكا كنطحنوهم راسنا. من الاحسن يطحنوا في الدار، كيما بكري راه كنا كنطحنوا غير في ديك الطحانه ديال اليد، عقلتوا عليها، كانت زوينة هذيك الطحانه ديال اليد. ايوا دابا غنديرها في هاد الحك. كانت في نيت القهوة وتقادات ليا، كانت جابتها ليا صاحبتي من تركيا، تقادات ليا القهوة، بقى عندي الحك، قلت علاش ما نديرش فيه. درت فيه القهوة اللي طحنت. شفتوا طحنات مزيان. هذيك الماكينة اللي شافها كيقول صغيرة، ولكن كطحن مزيان. انا دابا غندير قطاره، غنوريكم كيفاش غنخدمها. حاجة زوينة ديرها بحال هكا في ال prise وتصوبي قدامك في الطبلة. ايوا هذا مكان. كانت حدايا القرعة ديال الماء، درت منها. ايوا هكا. شحال هادي ما نزلت لكم شي فيديو، وقبيله كنت بغيت نصوب قهوة، وقلت اجي علاش لا نصوب واحد الفيديو، غادا نصايب قهوة. المهم كاينه فيها هذيك بحال هكا كتقاد، شتيها كتقاد القهوة. ايوا انا غنسدها ايوا نطيبوها على الضو. بين ما طابت غادي نصوب هذيك الرغوه ديال الحليب، غنصوبها قدامكم حتى هي. نصوب واحد الكويس رائع، ها هي خدمتها. شفتوا ملي كتسالي راه كتطفى. انا غنصوب رغوه ديال الحليب في هاد الماكينة اليدوية، زوينة هذه حتى هي، كتصوبوا فيها القهوة والحليب وكل شيء. هذه زوينة كتصوبوا فيها حتى العشوب اللي بغيتو، مع فيها داك الصفاي. وحتى نيسكافي الا بغيتو تنخدوها بحال هكا بيها. كتصوبوها فيها. المهم كتصوب الرغوه وكتصوب القهوة العادية وكتصوب الرغوه ديال نيسكافي، كلشي كتصايبها. زوينة هذيك اليدوية حتى هي، هذيك زوينة بزاف. انا ما عرفت سميتها هذيك اليدوية، ولكن بحال الشكل ديال ديك النخاضه ديال اليد. ها القهوة ديالنا. هانتوما غتشوفوا ديك الرغوه اللي صايبت. ريحتها رائعة، جات زوينة. ايوا هذه حاجة بسيطة بغيت نصايبها قدامكم، بغيت نشارك معكم هاد المعينات ديال القهوة. انا غنحيد ليها سميتو الصفايره، نسيت ما حيدتوش. انا غنحيدو عاد باش نكب هذيك الرغوه. شفتوا؟ زوينة هكاك الحليب مرغوي كيعجبني. ايوا بحال تقولوا قهوة ديال القهوة، خرجات بحال القهوة نيت، بحال القهوة اللي كناخذو من القهوة، قهوة وحليب، قهوة بالحليب، عفوا قهوة بالحليب. راني مجمعة معاكم شوية وصافي. ايوا واخا راه ما بقاتش المشاهدة، قليله المشاهدة، الكومونتيرات حتى انا شحال هادي ما لحقت شي فيديو. ايوا على بركة الله، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.